الضيفه تاع اليوم اللي هي la plus suivie في انستغرام، تسمى اللي يتبعوها بزاف في انستغرام، l'artiste اللي يسمعوها بزاف في la génération تاعها، دارت ال Bercy، دارت الاولمبيا، عندها 300 mille auditeurs في الشهر، شغل niveau طالع. وثاني صاحبي اختي، واش حبيت نقول لكم، شغلت انا بصح مرة، هذا ما كان نوميديا. ما كاش انسان يتبعها بزاف انستغرام كيما هي، ما كاش انسان يسمعها بزاف كيما هي، ما كاش انسان تريح كيما هي، نوميديا لازم. انا mes bébés d'amour راكو هنا. تاعي هما تاعك. C'est mes bébés. بصح شعرك وشبابكم باش. نيو. معليش، حابين نسقسيك، بقول لي صح صح، est-ce que عانتيني بالعاني بيناتنا؟ شكون اللي خير؟ شكون خير؟ شكون خير؟ فاروق، انا طويلة عليك، ريح. ماشي كاع طويلة. ريح. شنو عليا؟ ريح. معليش، عاودي نوضي، عاودي نوضي، عاودي نوضي، عاودي نوضي، هذه طويلة عليا. هو يدير حال. قد قد قد، انا قد قد، انا قد قد، انا قد قد. قد قد. صافي. Conseil non، ما عطاونيش. Jamais ما قال لك هكذا mauvais conseil؟ وانا نسمع بزاف في راسي. D'accord, ok. J'en fais qu'à ma tête. ما وش؟ نسمع les conseils mais لو كان اه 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 لا لا. عطيني قطعه. Oui, le dernier, c'est la dernière reine. Donc كاين اللي يسمعوا به، كاين اللي ما يسمعوش به، mais en tout cas نقدر نقول الفيلم الوحيد الجزائري الوحيد اللي دار une tournée mondiale. Mondiale, exactement. وقعد pendant de longues semaines, plusieurs semaines هو ما نحكيك، papa جي تعرفي الرجال كي يمرضوا شغل خلاص، la fin du monde. صح سيدي. يخزر في ماما، قرا ماما نزل كي شوية نتفاح. هذا باباك. ما عاد لقى هو زعما طاح على الباصات ما خاد هكذا، ما يقدرش يبوجي، ما عندناش واش يتفكر، هذا لينا ناس تفاح. قولي في المايك، في المايك. تفاح. اسمع اسمع، ومن بعد جاء ابرانيس خويا، قال له ماما جيب له تفاح. من بعد خطره ماما كانت سياق طاحت، وينو هلا. Oui, le dernier, c'est la dernière reine. Donc كاين اللي يسمعوا به، كاين اللي ما يسمعوش به، mais en tout cas نقدر نقول الفيلم الوحيد الجزائري الوحيد اللي دار une tournée mondiale. Mondiale, exactement. وقعد pendant de longues semaines, plusieurs semaines هو في les salles de cinéma. هنا في الجزائر بصح لا، لا. بصح ما كانش بزاف تجيب هنا في الجزائر، par contre Si. Je pense que en dehors de l'Algérie كان شغل. Si si، كان حاضر، c'est vrai que خرج اول خرجه عالميه، شو انا سي شد، انا سي شد. مدام، راني نهضر على الفيلم راني تاعي. نسمع الفيلم إيه، تاعك، la إيه، dernière ودوك reine. ندير لك استجواب. La dernière reine اللي دار حاله وخرج في السينما، اي اسمع، وانا شفتيه؟ تفرجت، bien sûr que شفتو. ما يكلاشيوكش، انا طايحين عليا. لا، لا. Les émissions، لا لا، mais فدرت موليا les émissions كاع انا. صح، ça c'est pas nouveau quand quelqu'un يعطيك الصحة، il faut savoir, il faut savoir. انسان ناجح لازم يكون موراه الناس يكسروا. Il faut savoir, زعما كيما انا l'idole تاعي c'est كريستيانو Non, رونالدو. non. Est-ce que تعرفه؟ The GOAT. كريستيانو. The GOAT. واش يكتبوا في الشات؟ ها، the GOAT. الله لا تربحك. اسمع اسمع، انا علاش جبتها اليوم؟ Parce que ما تعرفوش هذا ال côté تاعها en fait. ما شغل زعما تاع بنت حومه، شغل زعما ما عندهاش هذيك زعما شغل زعما complexe. دايريني كاميليا، على بالهم زعما كيما كاميليا تاع لا، لا. الموجة دايريني انا، صح. لا لا، بصح. Non, بصح بصح، اقسم بالله شغل وليد حومه هكذا، c'est la même chose et لازم الناس يزيدوا يعرفوك من هذا ال côté. Mais انا كاع les côtés نشتيك، واش حبيتيني نقول ربي لك؟ يخليك. الله. Merci beaucoup mon pote. اختي العزيزة يا خلاص بان. خلاص. خلاص. نحبسوا يا سي، انا ما نروح parce que كاين بزاف الحب. رانا عندنا في الدار. لا لا، est-ce que نتوما تقدروا parce que شبيك راح. خلاص. قاعدين tournage 18، اش كي تقدر تفاح، انت على بالك تفاح. هذه تفاح جديدة هذه، عارفك مروان عايدين واتكاشو تي تعيطي تفاح تفاح، قاعد تفاح في الشات، يا ربي على شوف نسقط نسقط يعني كاع رمضان هذه، على بالك ها بداو تفاح. Fort malgré tout, malgré les vagues كاع باش تكون عالية لازم تقدري. C'est vrai, parce que كي تشوفونا ربما باللي وصلنا ولا، sachez que derrière ça il y a eu beaucoup d'embûches، يعني تعثرنا، بكينا، تألمنا، جوزنا بزاف حوايج، que ce soit في حياتنا الشخصية ولا حياتنا المهنية ولا كاين بزاف صعوبات. برك ما حاجة ما نحكوش جاتش شخصياً. بالساهل، mais الواحد يثابر وي s'impose والى الامام، voilà. Exactement، ثبتي روحك، ما تكونيش نكره. Que ce soit في فاميلتك، قدام داركم، قدام راجلك، ما تكونيش نكره. ما تعيشيش باش تعيشي، عيشي لولادك وعيشي لروحك انت تاني. و happy Valentine. نقولوا الاحترام فقط للنساء، ما نهضروش غير مع نساء، انا نحب نساء. Mais non، كي عاد نهضروا مع نعيشوا مع بعضنا. كي عاد 8 مارس. انا كما قال كوستا، وصوا بالنساء خيرا. السلام عليكم.